السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. معاكم حمزة سليم ومقطع جديد. موضوعنا اليوم عن جل الألوان. راح أورجيكم جل الألوان اللي بستخدمها في جلسات التصوير. بالنسبة لأول جل ألوان بستخدمه هو عبارة عن ورق الشفاف هذا. طبعا هذا ورق شفاف تقريبا أي مكتبة. طبعا يستخدم في تجليد الكتب، وفي منه عدة ألوان. طبعا ثمنه رخيص، تقريبا 8 قروش، يعني تقريبا أقل من 10 سنت. طبعا كيف بقدر استخدمها؟ إما بضع على رأس الإضاءة وبقوم باستخدام لاصق تلصيقة، أو بقوم بقصة بشكل دائري ووضعه داخل رأس الإضاءة. طبعا ملاحظة، بما أنك وضعت الجل الألوان مقابل رأس الإضاءة لا تستخدم الإضاءة المستمرة فيه اللي هي إضاءة الموديل، عشان الإضاءة بتكون حامية فراح يحرق لك جل الألوان، فما تستخدمه، فقط على الفلاش. بالنسبة للنوع الثاني من جل الألوان، هاي علبة حلو. طبعا شوفوا كيف هذا الحلو بتغلف بورق اسمه ورق السولفان. طبعا هذا ورق ملون، تقدر تستخدمه على السبيد لايت. هاي شايفين بعطيك عدة ألوان، وبتقدر تستخدمه على رأس الفلاش، وطبعا نتائجه ممتازة جدا. طيب النوع الثالث اللي بستخدمه اللي هو بيجي لتغليف حجر الحمام. طبعا نفس نوعية اللي بتغلف فيه الشوكولاتة، ورق سولفان كمان بيجي حجر حمام. هذا بعطيه رائحة للحمامات. طبعا بتيجي حجمها أكبر، وبتقدر تستخدمها للستروب فلاش. تاعة الشوكولاتة بيجي حجمها أصغر، ما بتقدر تستخدمها للستروب فلاش، بتستخدمها للسبيد لايت. أما تاعة الحجر الحمام تقدر تستخدمها لرأس الإضاءة الستروب فلاش. طبعا استخدمتهم في عدة جلسات تصوير وكانت نتائج ممتازة. الآن راح أورجيكم تجربة عملية لاستخدامهم، طبعا باستخدام مصباح ضوء عشان نشوف نتائجهم. ماشي، ورايحين نستعين بالموديل. اوكي، خلينا نستخدم مثلا اللون الأحمر. هاي الإضاءة ضع أمامها اللون الأحمر. طبعا كل ما زدت الطبقات بتزيد تشبع اللون. خلينا نستخدم أكثر من طبقة مثلا، يعني مثلا هاي استخدمنا 4 طبقات من اللون الأحمر. خلينا نجرب لون ثاني. طبعا كذلك ورق الدوسيات تقدر تستخدمه بأكثر من طبقة. يعني مثلا خلينا نجرب اللون الأزرق. هاي طبقتين لون أزرق، بعطيك تقريبا نفس النتائج. بدك تشبع ألوان أكبر بتزيد الطبقات، بعطيك تشبع ألوان أكبر. طبعا الإضاءة المحيطة بتأثر على الإضاءة. خلينا أطفي لكم الإضاءة المحيطة عشان نشوف النتائج. ماشي، طبعا راح أقوم بإطفاء كامل الإنارات عشان نشوف النتائج بشكل أوضح. الآن راح أقوم باستخدام جل الألوان. طبعا كل هالأنواع من جل الألوان أسعارها رخيصة جدا، وفي إشي مجاني أصلا، وبتعطيك نتائج ممتازة. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الموضوع عجبكم والكل استفاد. إذا عجبكم الفيديو بتمنى تشتركوا في القناة وتشاركوا الحلقة بين أصحابكم المهتمين بالتصوير.
يعطيكم ألف عافية والسلام عليكم.